لك حنا روح السيد جا عنده واحد ضيف، وهذاك الضيف صامت، قال لك بدا يهدر. حبيت نجوز يامات عندك، les hôtels malgré فارغين، بصح والله غير نحب نجوزها عندك خير. 15 يوم راك وتمونجي كما يقول لك. مرحبا بك، مرحبا بك. قال لك هما راهم يهضروا، ومن بعد جاز واحد القط. السيد هذاك مول الدار مربي قط، جاز. بس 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 وليدي العزيز، روح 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 تاكل، روح تاكل، هي مينوتشي تاعي، كل كل يا ماما. قال لك من بعد بدا يفهم فيه باللي هذا القط عزيز عليا. القط هذاك شنو متهلي فيه؟ واش انا شاري له؟ داير contrat عند ال boucher. Viande hachée، تعرف غير الماركه، ويعبك يشم ريحه الغنمي ما ياكلوش، ياكل غير البقري، البقري. قال لك هذاك القط جا جايز، الضيف قال للقط، قال له يا الصبر. روح اي هذا القط راه في دارو، اما صب صب نتاع.